السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا la vidéo ديال اليوم ان شاء الله يا ربي جبت لكم appartement اللي زوينة بزاف، مصلوحه غير شبر وسكن. هاد appartement جات في مدينة طنجه، مغوغه كبيره، جات في الطريق ديال تطوان، بحال اللي كتكونوا طالعين تطوان، مغوغه كبيرة جات في ال rond-point 10، يعني ال rond-point 10 فين كتوقف الطرامبيه 10، كتطلع مع ديك البارادة ديال التاكسيات، ديك السكن هذاك سميتو اقامه التنميه. بالنسبة لهاد appartement مصلوحه، غير جيب حويجاتك واجي سكن، ما تحتاجش الاصلاحات بصفة نهائيا. مصلوحه من la cuisine، من الدوش، من الصالون، من بزاف ديال الحاجات اللي مصلوحين فيها، حتى البلاكار ديال بيت النعاس راه فيها. كما كتشوفوا هاد appartement اللي جات زوينة بزاف. بالنسبة للطابق جات الطبقة الرابعه، يعني quatrième، فيها اسانسور، يعني ما تحتاجش يعني تخاف من الدروج اولا شي حاجه، وفي نفس الوقت حتى الدروج ديالها مريحين وزوينين. بالنسبة لهاد appartement كما كتشوفوا la cuisine متسعه وتبارك الله، يعني بلاكارات ديالها كتمشي بكل شيء ديالها كما كتشوفوا. الزليج مضروب حتى الفوق بالرخام ديالها بكل شيء، شي حاجة اللي زوينة بزاف. ها نتوما كما كتشوفوا هذه الدخلة ديال ال couloir ديالها. بالنسبة للدوش حتى هو مصلوح كما كتشوفوا، الزليج ديالو زوين تبارك الله ما شاء الله، بكل شيء ديالو مصلوح، ما فيه حتى شي يعني شي حاجة اللي غادي تزيدو تصلحوا فيها. وبالنسبة لهاد appartement راه محفظة بالورقة ديالها بكل شيء ديالها. هذا بيت نعاس كما كتشوفوا حتى هو مشمش ومضوي. باش يعجبوك هاد appartement يعني كاملين كيكونوا مشمشين، ضربه فيهم الشمس، مهويين، وفي نفس الوقت هاد appartement راه ما كتغمل ما كتبرد، يعني بزاف ديال الحاجات اللي فيها زوينين كما كتشوفوا بلاكار ديالها بكل شيء ديالها. بالنسبة للبيت الثاني يعني ممكن تعمليه بيت الدراري اولا ممكن تعمليه بيت الكلاس كما كتشوفوا هنا. كما جميع الناس اللي هنايا في هاد الحومه هادي دايرين بحال هاد الطريقة هادي اللي جات زوينة بزاف. هاد البيت هذا كنديروه بيت الكلاس، كنديرو فيه التلفزيون، ومنا كتجلسي فيه، منا كينعسوا فيه وليداتك، وفيه الباركو مصلوح نقي كما كتشوفوا، ما فيه لا برودة لا حتى شي حاجة. الدار ما شاء الله زوينة بزاف ومتسعه، ماشي من ديك النوع ديال appartement اللي كيكونوا مضيقين. كذلك هنا الباركو، وبالنسبة للباركو ممكن تزيدوا فيه كما دايرين الناس هنا، زايدين في بزاف الحاجات، مفجه كطلع على التهزئه، كطلع على الشارع الكبير ديال مغوغه كبيرة، كطلع كما كتشوفوا على التهزئه ديال حمزة، راه معروفة هنا في مغوغه. وهنا كما كتشوفوا النشار، يعني ممكن تنشروا هنا، ممكن ديروا الشبابك عاوتاني كيجي شي حاجة واعرة بزاف. هذه الدخلة ديال العمارة كاينه، ها نتوما شوفوا السانسور، يعني شي حاجة اللي زوينة بزاف. البني صحيح، ما عندكم منين تخافوا، ما فيه لا شقه ولا ضربه، يعني البني طب طب ديال الصح والعمل. بالنسبة للثمن راه الثمن جد مناسب، ممكن تتصلوا بينا على الرقم اللي على الشاشة، ومرحبا بكم. اجيو شوفوا appartement، وان شاء الله يا ربي تعجبكم ويكون الثمن فيه الخير ان شاء الله. بالنسبة للثمن مولاتها كطلب 50 مليون وكاينه مفاهمه. اللي بغى يتواصل معنا مرحبا والف مرحبا، الرقم غنخليه لكم على الشاشة، تواصلوا معنا وشكرا جزيلا.